نحب هنا نتجه للتونسي ونقول له رد بالك كيف تجي باش تنتخب وكيف تجي باش تختار. احنا توا قاعدين نجوبوا في البلاد، انا على الاقل في اريانا معناها في قلعه الاندلس سيدي ثابت، والكلام اللي قاعده نسمع فيه كثير برشا. معناها التونسي توا ولا ما عادش كيف تجي تحكي معاه تقول له راني باش نكافح الفساد، راني نحب معناها الناس الكل منظومه جبائيه تكون عادله على الناس الكل، ما عادش يحب يسمعك، وهذا خطير برشا. ولا يقول لك اعطيني توا انا الحزب مثلا الفلاني ومانيش باش نسمي حتى حد، راهو عطاني هكا، راهو عطاني علوش، راهو عطاني باش، راهو عدني، راهو يا توانسه، راهو هذا خطير برشا. لازمنا نوعاو ونعرفوا لشكون باش نصوتوا نهار اللي باش نصوتوا، ما نصوتوش الناس تحب تشرينا بالفلوس، اللي يشريك بالفلوس ومن بعد يلوحك.